هلا الدراري صافا بخير كلشي مزيان. في هاد الفيديو غادي نجاوب على كلكو كيسيون من لي كيسيون ديالكم. دونك غناخدهم او بيف. غادي نبدا بسلمى بانيل. دونك سلمى بانيل شنو قالت ليا؟ سلام خويا، بغيت نسولك واش بي تي اس كيتقبلوا فيها. ما فهمتش الكيسيون. سلام خويا، بغيت نسولك واش بي تي اس كيتقبلوا فيها. بي تي اس كيتقبلوا فيها. ما فهمتش لا كيسيون، دونك يمكن لك تعاودي تسوليها ابخي. بالنسبه للدراري اللي بغاو دونك يتابوناو ويديروا سبسكرايب لاشين، دونك كون في اي بي. دونك دوكو غادي عندهم دي كيسيون يكونوا بلو بريوريتير، دونك نجاوب على لي كيسيون تاعهم الاولانيين. غندوز لي كيسيون الثانيه. كاينه خلود البقالي كتقول لي واش ضروري من باك سيونس. يس، ضروري من باك سيونس الا بغيتي تدخلي نو باك سيونس ولا باك تكنيك. الا بغيتي تدخلي باغ اكزومبل سوا ليستيا سوا اون ايكول بريفي باش تقراي ديفلوبمون انفورماتيك، دونك سوا يكون باك سيونس سوا تكنيك. جو بونس كاينين كالكو زيكول بريفي اللي كيدخلوا باك لتر، مي شوف دونك خصك تكون عندك بزاف د لا موتيفاسيون، خصك تكوني تخدمي. حيت واخا تنقولوا ان لانفورماتيك ما خصوش بوكو ديال ديفلوبمون انفورماتيك، سورتو ما خصوش بوكو ديال المات، ولكن خص تكون عندك لي باز ديال اللوجيك. دونك ديال لا لوجيك جو بونس الناس اللي دايرين لاتر عندهم شويه لا لوجيك سيغمون. اي دوكو خصك سوا باك سيونس سوا باك تكنيك غالبا. كاين كيلكو زيكسيبسيون مي ما يكونش جو بونس دي زيكول اللي معروفين. السؤال الثاني والثالث، دونك هشام بالحرشي، السلام عليكم اخي، بغيت نسولك باش نبدا في تعلم البرمجه. اوكي خويا هشام، نقول لك شنو هو البلان. يمكن لك تبدا ب نورمالمون اكثريه كيبداو حنا فين كنا فين كنت في ليكول، و جوبونس الناس كاملين كيبداو بالالغوريثم. دونك الالغوريثم باش تعلم هذيك لا لوجيك ديال كومون ستركتوري كومون اكرير دي بروغرام. يمكن لك بغيت تبدا بشي لونغاج، دونك باش تحس براسك بلو تحس براسك داكشي بلو كونكري. حيت سورتو في الالغوريثم تتقرا داكشي تاع سي فانسي. اون بلوس فرونسي سي فانسي. دونك واخا داكشي ما عرفتش واش كيقراو لنا فرونسي، واخا دابا انا ساكن في فرنسا وعزيز عليا اللغه الفرنسيه وما الى ذلك، ولكن من بعد ابخي كتمشي كتقرا كتشوف توت لي لونغاج انفورماتيك، دونك ديال البروغراماسيون تلقى فيهم سوا وايل سوا دو سوا دونك دي سانتاكس تكون بانجلي، مي شي با دون سي فانسي. دونك ابخي كدوز برينت اف. دونك حنا بدينا، انا بديت بالسي، ولكن بديت في ليكول بالسي وبديت في لافاك بالسي، بدينا بالسي. مي سي شويه صعيب، دونك خصك كوميم كالكان كي فا طونكادري شويه. دونك الا بغيتي تبدا بشي لونغاج، انا نقدر نقول لك تقدر تبدا بايثون. دونك بدا بايثون ولا بيتون ولا بايثون. بدا بايثون اوكي. دونك ساهل بالنسبه ليا، ساهل بزاف، يمكن لك تبدا به، ويمكن لك ابخي دونك من تشد شويه فيه النيفو تعلم شويه البروغراماسيون تمشي دي لونغاج اخرين اللي كيعجبوك. الا عجبك باغ اكزومبل فريمون عجبك بايثون كمل فيه، راه حتى هو فيه فين تغرق. اوكي دونك كيسيون اخرى ديال زكريا اميم و اسياس الرشيديه، تكنيسيان سبيسياليزي ديفلوبمون مزيانه، شي نصيحه واش تلقى بها خدمه؟ وشكرا. اسياس الرشيديه تكنيسيان سبيسياليزي. غادي ندير لك واحد جوجمون شويه عبيط، ولكن جو بونس عنده واحد شويه ديال لا فيريتي. اسياس ما عمرني سمعت بها، سمعت ان سياس، دونك بوحد هذيك ايكول ديال الدوله قرات فيها مرت الملك جو بونس ان سياس.
الرشيديه دونك مدينه، بون مدينه صغيره، ولكن ماشي نقول لك مدينه صغيره زعما كان ميبريزي ولا شي حاجه. دونك ايكول عمري ما سمعت بها في مدينه صغيره، خصوصا ان لي زيكول الكبار، لي زيكول اللي كنعرفهم تيكونوا في مدينات كبار، سواء فاس، كازا، رباط، مراكش. دونك لي زيكول المعروفين فاس. دونك ايكول غتكون صغيره في مدينه صغيره. دونك بلان، شنو هو البلان؟ هو انها غتكون ايكول بريفي مهم تاع واحد، دونك انسان، دونك بحالي انا غدا غادي نسمي، غندير ايكول بريفي وغادي نسميها شي با، اسمها ايسيكا ايزيكا ولا انيحا. وغادي المهم تقدر تكون فورماسيون زوينه، مي جو بونس دونك الدبلوم ما يكونش معروف عند، دونك ما يكونش عنده واحد نوتوريتي في السوق، في سوق العمل. دونك خاصك تعود على راسك، الا كنتي غتدخل ليها خاصك تدخل ليها وتخدم مزيان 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 باش تطلع النيفو تاعك. ومن بعد سوا تحاول تكمل في الباركور تاعك في شي بلاصه اخرى، سوا ليسونس ولا سوا تخدم نيشان. دونك الا كنتي عندك هي الحل الوحيد، ولا عندك دونك الملجأ الوحيد، دونك بوركوا با. ولكن ما تعولش، عول على راسك، خاصك تطلع النيفو راسك. بعض المرات ملي كتمشي لشي ايكول مزيانه، داكوغ شي ايكول شي مزيانه معروفه كتمشي ليها، دونك بحال هي كتخدم لك كبيستون ديالك، كتخدم لك كوم كوا، هي كتقول لك كوم كوا هاد السيد قرا باغ اكزومبل في الايمي ولا في الانسياس، ولا قرا في، ولا في تيقول لك كوم كوا، واخا تكون ما تكونش انت واعر فريمون في الديفلوبمون، ولكن كتعطيك واحد الصوره كوم كوا هاد السيد راه جاي من تما، يعني راه راه عنده، يعني انه يقدر يتعلم حوايج بالزربه، داكور، ولا يقدر عنده واحد البوتونسيال، زعما راه وصل لواحد النيفو ديال، حيت باش تقرا في هاد لي زيكول، باغ اكزومبل لانسياس ولا المهم لي زيكول بوبليك، دونك لي غراند زيكول بوبليك في المغرب، تيكون واحد كومون خصك تدخل لواحد، خص تكون واحد الكومبيتيسيون، داكور، خصك تمشي تكون قريتي في الباك وجبتي، تكون عندك واحد الكومبيتيسيون في الباك وديك الكومبيتيسيون في الباك نجحتي فيها وجيتي مع الناس الاولين، ومن بعد مشيتي، دونك سي اون كومبيتيسيون، نجحتي في ديك الكومبيتيسيون، داكور. دونك الناس اللي نجحوا في الكومبيتيسيون كيدوزوهم الاولانيين. فهمتي هذه هي واحد، هذه غاكل ديال الحياه ديال الهيرارشي. دونك الا سقطتي في لا كومبيتيسيون باغ اكزومبل ديال الباك وجبتي 10، دونك خصك عاود، عاود تدخل للكومبيتيسيون اخرى وتنجح فيها، باش عاوتاني تطلع في داك الكلاسمون سوسيال ولا كلاسمون، حيت كاين واحد الكلاسمون واخا كنشوفوه واخا نعياو ونقولوا حنا كلنا بحال بحال، وحنا فهمتي ايغو وكذا وانترنت وكلنا نتعلموا في انترنت وهيك الهضره وكذا، والانسان جميع الحقوق، سورتو هنا في فرنسا تعجبوني بداك المهم القضيه تاع ايغاليتي فراترنيتي، فهمتي شي يسموها كاع ايغاليتي فراترنيتي، شي با مشات لي كاع الاولانيه شنو هي، مشات لي الاولانيه حتى المهم تدخل بحال الله الوطن الملك عندهم شنو هي، بوتان ايغاليتي فراترنيتي، مشات لي حشومه. اون بلوس الا كنت غادي نطلب، الجنسيه الفرنسيه، ليبرتي، وي ليبرتي ايغاليتي فراترنيتي. دونك دونك هاد المبادئ زوينين، ولكن في الريل لايف كاين واحد، كلاسمون. دونك فين ما كتمشي كتشوفو في كورة، كتشوف في، ولكن الا كنتي باغ اكزومبل في داك الكلاسمون كنتي شويه لتحت، هادشي راه ماشي معناه انك ما غاديش تطلع، الا بغيتي تطلع خصك تخدم، ولا كنتي الفوق شويه الا ما خدمتيش غتهبط، بحال هكا هذه الحياه. الانسان كاين تيبدا من التحت كيطلع الفوق، كاين اللي تيبدا من التحت كيوصل للميليو، كيبقى في الميليو زوين صافي، من بعد كيربي كريشه كيدير وليدات ولي انسان زوين. كاين تيكون تيبدا الفوق كيسالي لتحت، كاين اللي كيبدا لتحت كيبقى لتحت ومزيان في التحت. دونك كل واحد كي داير، كل واحد. دونك بون فهمتوني يا الدراري. دونك مشيت بديت نغرق في دي سوجي ان بو سوسيال، مي كيما قلت لك
الساط خدم على راسك. واخا تمشي لهاد لي سياس ولا تمشي نابورت كيل ايكول، خدم على راسك، وواحد النهار غتجيك الفرصه وتجيك لوبورتونيتي، سوا في ان انتروتيون، سوا في اون ايكول، سوا في اون ليسونس بروفيسيونيل، سوا في شي حاجه غاديك لوبورتونيتي باش تبين وتزيد عاوتاني تكمل. الا ما خدمتيش تقدر تجيك لوبورتونيتي وما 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 تقدرش تبين حيت ما خدمتيش. سو دونك اي خدمه الانسان كيخدمها كترجع عليه ابخي سميتو ليفي بوزيتيف. هذه هي لا فيديو الدراري. دونك ديروا لي لايك. الدراري اللي بغاوني نريبوندي على لي كيسيون ديالهم اون بريوريتي يدخلوا يديروا سبسكرايب في دونك يولوا في اي بي عندي في لاشين. دونك نابورت كال كيسيون غادي نجاوب عليها هي الاولى ديالهم حيت سون في اي بي. اي قضيه اخرى غادي نحط اوسي واحد الكونتوني اللي يكون سبيشال الناس اللي لا يدخلوا لي هاد الناس سوا في اي بي يكون عندكم اكسي ليه تاع الناس اللي عزيز عليهم التريدين. ودوك ودوكو انت نعطيكم دي حوايج دي استراتيجي اللي هما فريمون دايزين واللي خدامين واللي خدام بهم لحد الان واللي سون بروفي. دونك ماشي تنقول لكم كوا غتدخل هنا وغادي تخرج من هنا غادي تربح ولا شي حاجه بحال هكا. دونك الاستراتيجي اللي خدامين عام عامين 3 سنين 4 سنين قبل واللي فريمون شي حاجه طونجيبل ماشي تجيب بلا بلا وحداك الشيء هادشي اللي كاين بزاف سيغ انترنيت. سورتو دابا انا دخلت بعض المرات تنلقى بزاف ديال الفيديو تاع بنادم تيهضر على هادشي وغير طانز ماشي طانز، كتلقى هو من نيتو باغي تيقول هادشي اللي كاين حيت كيتيق راسو. دابا نقول لكم بحالاش البلان بحال دابا انا باغ اكزومبل 4 سنين ولا 5 سنين تنكتشف اون استراتيجي باغ اكزومبل في التريدين وكنقول واو هاد الاستراتيجي واعره زوينه ولكن ما تنبارطاجيهاش. علاش؟ حيت عندي ديما ديك الحدود بيني وبين راسي تنقول لا يقدر تكون عندي هاد الاستراتيجيه غلط دونك ما خداماش وندخل وغادي نقولها لبنادم واش بنادم دايرها واش مزرف. دونك جي جامي في سا، ولكن دابا من قررت غادي نبارطاجي هاد الاستراتيجي. دونك استراتيجي اللي مجربين اللي ديجا كاين عندهم واحد تيست لمده عامين ولا 3 سنين قبل اون بلوس انا جربتهم داكور. دونك عندي واحد 3 سنين ولا 4 سنين ديال داكشي مقيوس بيدين. اي دونك دوكو ما غاديش نلوحو فابور. دونك تو سامبلومون غادي الناس اللي غيدخلوا غيتلاحوا غيدخلوا يديروا سبسكرايب لاشين ولا في اي بي هما اللي غادي يكون عندهم لاكسي حيت اصلا انا المهم c'est du travail donc du coup je peux être rentabilisé par rapport à ça. دراري شكرا بجد. دونك كتبوا في اي بي راكم عزاز، ما كتبوش في اي بي راكم عزاز وسي وديروا لايك وتهلاو ليا فراسكم و بيغ اب.